عسلامتكم. خدمنا المره اللي فاتت لي تابلو تسيني والديفيرونس ما بيناتهم ووعدتكم فيديو باش نوريكم كيفاش لابليكاسيون تاعهم في الدومين ديفينيسيون. سامحوني بطيت عليكم شويه. نبداو. دونك عطيتكم لهنا كيلكو فونكسيون وكل وحده فيهم باش نعملوا الدومين ديفينيسيون تاعها. نبداو بالاولانيه اللي هي f de x égale à 6x à la puissance 4 moins 3x au carré plus 2x moins 1. دونك كيف ما تلاحظوا لهنا الفونكسيون f كيف انها une fonction polynôme. Donc premièrement f est polynôme, bien sûr تكتب est une fonction polynôme. polynôme معناه لا عندي فيها راسين ولا عندي فيها dénominateur. دونك الفونكسيون هذه ما فيهاش حتى بروبليم من لي بروبليم اللي حكينا عليهم المره اللي فاتت في الدومين ديفينيسيون. الور الدومين دو ديفينيسيون هي ار كلها ما عندي فيها حتى مشكله لهنا. باهي بالنسبه للدوزيام اللي هي f de x égale à racine de x plus 1 sur x moins 1. donc لهنا عندي deux problèmes. عندي تحت الراسين x وعندي في الدينوميناتور x. donc normalement لهنا qu'est-ce qu'il faut il faut que donc يبدا عندي راديكال اللي هي الراسين. donc يلزم اللي تحت الراسين اللي هي x تكون supérieur ou égale à 0 et عندي الدينوميناتور اللي هو x لازم تكون x différent de 0. معناها لهنا شنو تلاحظ يلزم ال x تكون supérieur ou égale à 0 et différent de 0. معناها توكور ال x شباها لازم تكون supérieur strictement à 0. معناها الدومين ديفينيسيون هو l'ouvert 0 plus l'infini. مريقلة. troisièmement f de x égale à x moins 2 sur x plus 1. donc كنت تلاحظ هذه est une fonction rationnelle معناها هي polynôme على polynôme. donc ما عندي حتى مشكلة الفوق عندي juste لهنا un dénominateur لازم يكون différent de 0. donc il faut que x plus 1 différent de 0. qu'est-ce que signifie que x تكون différent de moins 1. معناها ما عنديش حتى مشكلة في الار بكلها sauf au moins 1. alors الدومين ديفينيسيون باش يكون r بكلها privé de moins 1 ولا sauf moins 1. quatrièmement donc كيما تراو نفس البروبليم بريسك. من الفوق عندنا x moins 2 ما عنديش فيها مشكله ومن اللوطا عندي x carré plus 2x moins 3. donc يلزم الدينوميناتور اللي هو x au carré plus 2x moins 3 يكون différent de 0. donc il faut que x carré plus 2x moins 3 يكون différent de 0. وهذه ان ترينوم سيكون دوغري ما نمشي نشوفها وقتاش هي سانول. دونك كيف ما تحب تخدم بالدلتا والا تستيك الا والبي بلس سي. دونك لهنا كان تلاحظ الا ايغال 1 البي ايغال 2 والسي ايغال موان 3. دونك ان سامبل كالكول تلاحظ تلقى انه ا بلس بي بلس سي ايغال 0. دونك x1 ايغال 1 et x2 égale à c sur a. donc هي moins 3 sur 1 ça fait moins 3. alors الدومين ديفينيسيون sera égal r بكلها ما عنديش فيها حتى مشكلة sauf moins 3 et 1. mais اللي بعدها cinquièmement f de x هي racine de x plus 1. donc لهنا عندي racine. il faut que اللي تحت الراسين اللي هو x plus 1 يكون supérieur ou égal à 0. donc qu'est-ce que signifie لهنا انه x supérieur ou égal à moins 1. donc domaine définition باش يكون هي باش تكون définie mais le moins 1 fermé jusqu'au plus l'infini. واضحه هذولي ما عنديش فيها مشكله. mais sixièmement donc f de x égale à 2x moins 3 sur racine de x plus 1. donc sixièmement لهنا دو بروبليم. دونك من الفوق عندك ما عندك حتى شيء 2x moins 3 ما فيها حتى مشكله ومن اللوطا عندك راسين وزيد هو في الدينوميناتور. معناها يلزم اللي تحت الراسين اللي هو x plus 1 يكون supérieur ou égal à 0 ومادامو في الدينوميناتور لازم يكون différent de 0. هذاك علاش il faut que l'intersection تاعهم مش تكون x plus 1 لازمها تكون supérieur strictement à 0. supérieur strictement à 0 فيها supérieur ou égal à 0 وفيها différent de 0. معناها لهنا ال x supérieur strictement à moins 1. هذاك علاش الدومين ديفينيسيون باش يولي من l'ouvert moins 1 plus l'infini. يظهر لي ما فيهم حتى مشكله. باش نتعداو للي بعد جوست خلينا ناخذ ورقه اخرى.
داكوغ. باهي دونك عملنا حتى كشي لسيزيامون، مازالتلنا زوز وحيد اللي هما 7 و 8. نعاود نكتبها لكم كان تحبوا 7. دونك 7 عندنا لهنا f de x égale à x plus racine de x plus 1 divisé par x au carré plus 2x moins 3. دونك حاولت ناخذ بريسك نفس لي زيكزامبل باش ما نقعدوش نعاودوا في الخدمه. باهي لي بروبليم اللي موجودين لهنا عندنا من الفوق راسين، دونك il faut que اللي تحت الراسين اللي هو x plus 1 supérieur ou égal à 0، وعندنا un dénominateur donc x carré plus 2x moins 3 تكون différent de 0. باهي دونك الاثنين خدمناهم من بكري. باش يعطينا هذه الكونديسيون الاولى تعطينا x supérieur ou égal à moins 1. الكونديسيون الثانيه من غير ما نعاود نخدم دونك هنا فيها a plus b plus c égal à 0. لقينا بكري الاكس يلزمها تكون différent de 1 et x différent de moins 3. باهي لهنا ميساج اللي مش متعود بالباهي يستعملك الحكايات نتاع الديبيتون تاع الاخر نقولوا احنا مستقيم مدرج. باهي لهنا هذه كيما نقولوا الار من الموان لانفيني حتى كشي البلوس لانفيني. الكونديسيون الاولى شو قالت سوبيريور و ايغال ا موان 1، دونك الموان 1 هي لهنا سوبيريور و ايغال ا موان 1، دونك هذا من الكل. ويلزم الكونديسيون الثانيه قالت لازم تكون ديفيرون دو 1 اي ديفيرون دو موان 3، معناها يلزمك تحط بلاصتهم تاع لهنا الموان 3 بتجي لهنا والان باش تجينا لهنا. معناها كان تلاحظ الانترسيكسيون تاعهم معناها الموان 3 ماهيش موجوده ديجا في الدومين من الموان 1 بلس لانفيني. دونك الدومين ديفينيسيون تو سامبلومون باش يكون من الموان 1 بلس لانفيني بريفي دو 1. واضح؟ لو كان جات الموان 3 موجوده في الدومين رانا كتبنا زاده بريفي دو موان 3. باهي سامبل يظهر لي نتعداو الويتيام. دونك ويتيامون f de x هي x plus racine de x plus 1 sur racine de x carré plus 2x moins 3. دونك لهنا عندك racine و racine و dénominateur تكتبهم الكل. دونك il faut que x plus 1 تكون supérieur ou égal à 0 et الراسين اللوطانية جات في dénominateur معناها يلزم اللي تحت الراسين يكون supérieur strictement à 0 et x carré plus 2x moins 3 تكون supérieur strictement à 0. باهي الكونديسيون الاولى يظهر لي سافا خدمناها بكري x plus 1 supérieur ou égal à 0 معناها x supérieur ou égal à moins 1. الكونديسيون الثانيه خدمنا وقتاش هي égal à 0. دونك وين ما تلقى supérieur ولا inférieur كيف ما هكا تخمم في التابلو دو سيني. معناها يعني تو شنو لازمني تابلو دو سيني نتاع الاكس كاري بلس 2x moins 3. نحاولوا نعمل تابلو دو سيني. دونك هذه اكس هذه x carré plus 2x moins 3 من الموان لانفيني حتى كشي بلس لانفيني. قلنا elle s'annule en moins 3 et en 1 هذولا زوز زيروات لأن ولينا سيني دو a الألف جنب الإكس كاري دونك بوزيتيف ولهنا سي نيجاتيف. باهي حاجتي بها supérieur strictement à 0. دونك نحب نرجع لي كونديسيون بالكعبة. دونك الكونديسيون الأولى باش تعطيك x supérieur ou égal à moins 1 والكونديسيون الثانية تعطيك x appartient à l'intervalle mais le moins l'infini حطيكش le moins 3 ouvert union l'ouvert 1 plus l'infini. Quand on dit x supérieur égal à moins 1 qu'est-ce que signifie x appartient à l'intervalle من moins 1 jusqu'au plus l'infini. كيف كما قلت لكم اللي منجمش يقراها ديريكت يستعمل مساج الحاجات دو باز على الاخر عملتوها حتى في الكوليج قبل لكن مستقيم المدرج وحاول اعمل دي كولور خاطر انت ما بيناتهم نورمالمون معناها عندك انترسيكسيون لهنا. باهي ناخذ مثلا الانترفالون نعبر عليه ولا نرمز له بالكولور البلو. دونك هذه كيف ما نقولوا لهنا الموان 1. دونك من الموان 1 بلس لانفيني يحكي على شويه هذه. باهي الاخر ناخذ مثلا الروج. دونك هذه الموان 3 دونك من الموان لانفيني الموان 3 union دونك هذه 1 اوفير عطيكش البلوس لانفيني. كنقول ما بيناتهم معناها يلوج على الانترسيكسيون هو الانترفال الملون بدو كولور. معناها كان تلاحظ لهنا اللي ملون بدو كولور هو الانترفال هذا. دونك الدومين ديفينيسيون باش يكون لوفير 1 بلس لانفيني. يعني كنقول 1 بلس لانفيني راه يوفر لي الكونديسيون الاولى ويوفر لي الكونديسيون الثانيه. دونك هذا هو كما تلاحظوا خديت لكم دي زيكزامبل سامبل
حاولت نلم لكم بريسك البروبليم اللي نجموا يجيوكم الكل، راكم تلاحظوا كلهم يتخدموا على بازات سامبل. مي حتى ولو معناها كيما نقولوا هانيك ترى تنجم تجيك الراسين، تنجم تجيك الدينوميناتور، نجم يجيوك الكل فرد اكزامبل، تخدم ديما الفو كل وحده على روحها، كان بيناتهم عندك انترسيكسيون، كان بيناتهم عندك لا ريونيون، وهذاك هو سافا بقدرة ربي لاباس. ربي معكم.